غادي دي معاك هذا الاخوان. هنايا واحد المشروع ديال، ماشي مشروع ديال المعكازي، ماشي شي مشروع اللي هذا. ها انتم ساهل هذا المشروع. السلام عليكم، تحياتي الاخوان، بخير. هاي السلعة ديالنا ان شاء الله باذن الله نشاركوها معكم، ديال واحد المشروع اللي هو بسيط، اللي بغى يخدم على راسو واللي بغى يعاون به. هذا كتخدم به غير ما بين المغرب والعشاء. هو مشروع راه ماشي شي دخل، ولكن المهم كديباني به وصافي، ولا كتعاون به راسك. هانتوما كما كتشوفوا هذه التقشيره هي اللي كتخدم دابا في البرد. خوتي انا نشارك معكم الاثمنه السلعة من الرقيقة حتى الغليظة ان شاء الله باذن الله. كما كتشوفوا هانتوما الخوت، هذه النصاصيه كطيح علينا بشي 4 دراهم الحبة، كطيح الباكيه كاملة ب 320، كنبيعو 3 ب 100 ريال. وهذه طويلة ديال الدراري الصغار، هذه كطيح 440 الباكيه، شي 110 الحب، شي 110 3 في الباكيه. كما كتشوفوا 3 في الباكيه. عندنا هذه الغليظة، هذه الغليظة كطيح ب 350، وكطيح الحبة 58 ريال، فيها 6 الباكيه. كما كتشوفوا هذه ديال الرجال، هذه حتى هي ديال العيالات، هذه ديال العيالات حتى هي 350، شي حاجة زوينة حتى هي اللهم بارك. هذه كطيح تقريبا شي 58 ريال بحال الاخرى، حتى هي الباكيه فيها 6. ها انتم كاينه هذه النصاصيه حتى هي، هذه النصاصيه ديال الدراري الكبار. كما كتشوفوا هذه كطيح الباكيه 4 دراهم، كنبيعوها 3 ب 100 ريال هذه. ايوا البركة الله وصافي، نتوكل بنادم على الله وصافي، كلشي على الله. وهذه 300 و هذه 4، لا هذه 400، 480، كطيح الحبة 120، ماشي حبه، باكية فيها 3 كطيح ب 120 ريال. هذا هو اللي كاين الاخوان، تحياتي لكم وشاركوا معكم الفيديو صحاب اللي باغي يستافد.